والله صحيح، خطوة واحده، عملنا deux victoires، قاعدين ناخذوا match par match، عبارة coupe، victoire باهيه في بلاصتها، اما يلزمنا نحطوها ورانا ونركزوا في اللي من بعده. Parcours مازال طويل، نفرحوا شوية مع جمهورنا، نفرحوا برشا مع جمهورنا، خاطر الجمهور كمل هكا يستحق برشا فرحه هكا، ومو غدوه نقوموا نفسخوا عاد من جديد، وان شاء الله ربي معنا ان شاء الله. شنو حكيت؟ واحد دمه احمر وابيض، تربيت في ال virage، جمهور كيما هكا كيفاش تحبش تعيش معاه هكاكا الحقيقه، ويدزوا معانا عام كامل. ان شاء الله اخر عام فرحهم ان شاء الله. هو الحقيقة احنا سنا مدلين برشا من الجمهور، كما قلت جاو برشا، يلزمنا نردوا الجميل ان شاء الله يا ربي، ان نفرحوهم اخر العام ان شاء الله.